من بعد طاحت عليا فكره علاش اللي ما نديرش شي بروجي ديالي انا بوحدي، يعني ما نبقاش خدام عند الناس ونبقى عادي يلوحك العاده والتكرفيص ما يخلصكش مزيان وعاده سميتو. قلت اللهم ندير واحد الحاجه ديالي انا وحور فيها. الناس كلهم ديال كازا تقريبا راه كلشي كياكل عندك الزوم، راه ما كاينش شي واحد اللي ما كياكلش عنده، ما كاينش شي واحد اللي ما كلاش هذيك الاكله. السلام عليكم، معكم موحى الاسطوره. بائع الاكله الشهيره الطون الحرور في المنطقه ديال المسيره واحد، فين كانت القنطره دابا راه ولات فيها النافوره. بالنسبه للتوقيت اللي كنبدا فيه هنايا، كنبدا مع ديك جوايع 6 ونص ملي كنسالي مع المدارس كنجي هنايا. لوكاليزاسيون قدام بيم، ها هو سوبر بيم. ومرحبا بكم في القناه ديالنا ديال موروكو ستريت فود. مرحبا، 1066 ألف مرحبا. وبالنسبه لهادشي ديال هاد الاكله هادي ديال الطون الحرور، راه ما كطلبش، هاد البروجي ما كيطلبش شي حاجه كثير، يعني تقولها مصاريف ولا تكلفه كثير ولا شي حاجه، لا. ممكن انك تبدا من ابسط حاجه عندك. يعني غادي تشوف انت هادشي هذا فاش بغيتي ديرو، غادي ديرو في محل اولا غادي ديرو في الطبله بحال ما هكايا عن شكل كروسه كيف كنقولوا ليها، ولا المهم تشوف انت فاش بغيت دير داكشي تيبقى اختيارك نتايا. اما بالنسبه للماتيريال وبالنسبه لي برودوي راه ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. عندك 4 الحوايج تقريبا، عندك الطون والزيتون والانشون والحار والفرماج. اللي بغيتي دير فرماج حمار ولا شي لعبه اخرى داكشي تيبقى من اختيارك نتايا. وبالنسبه للثمن اللي ممكن انك تبدا به، راه ماشي شي حاجه كثيره، راه تكون عندك 1000 درهم ولا سميتو، راه تصوب شي حاجه اللي هي زوينه. واهم حاجه تواظب عليها هي النظافه وهي النقاء، وتعطي البان شي حاجه اللي هي جوده. والنقاء اهم حاجه من كلشي. ملي تكون خدام دير لوغون ديالك وتهتم بالكليان ديالك وتهلا فيه، اهم حاجه هي تهلا فيه في البرودوي، تعطي شي حاجه نقيه. لا من ناحيه الطون، الزيتون يكون مشرمل، داكشي يكون على حقو طريقو. وبالنسبه لداكشي اللي مرتضي سميتو دير لانشون، شي حاجه اللي هي زوينه بزاف. وبالنسبه للشباب اللي عاطلين على العمل وبغاو يديروا لي بروجي بحال هكا، حنا نوقفوا معاهم ونوريهم كيفاش يديروا وكيفاش يخدموا، ونوريهم الاسرار ديال هذه المهنه. انا نقدر نوقف معاك ونوريك الاسرار، نعطيك التشرميله ونعطيك اي حاجه. وبالنسبه للسلعه نمشي معاك نوريك منين تخدى السلعه وكلشي، الطبله بيتصايبها نمشي معاك نختار لك طبيله زوينه على حقها وطريقه باقل ثمن وداكشي يكون زوين. وبالنسبه للمنتوج ديال كيف كنقولوا لي برودوي ديالنا، يعني غتخدم شي حاجه نقيه ونمشي معاك للبلايص فين تاخذ السلعه ديالك وكلشي. وقبل ما نبداو الخدمه ديالنا مع الكليان، اول حاجه كنبازيو عليها هي ليغون. ها هي غتمشي لا فارماسي، تمشي لا فارماسي غتاخذها. ها هي بتقول لها ليغون ديالها سميتو، ها هي راه باينه معروفه. كتلبس ليغون ديالك اول حاجه، كدير بحال ما هكايا.
اهم حاجه هي النقه وفازيو عليها هي كلشي. وبالنسبه لسميتو انت تخدم بداك الشيء اللي بغيتي نتايا. انا كنفضل نخدم بالكومير، ها هو الكومير ديالنا باين ومعروف. انا شتي شرا بجلان ومعكرات مشى نقي كنخليوه هكا مغطي. وبالنسبه للعمل بديت في عمري انا باقي صغير شي شويه، تقريبا 2012 2013 جيت من يعني من الدار كيقولوا جيت من البلاد لمدينه مراكش، جيت عند الخوادري خدمت في لاباتيسري اول حاجه حلاوي، ومن بعد خرجت من هادشي ديال لاباتيسري خدمت في لوطيل، من بعد لوطيل خدمت في هادشي ديال جارديناج بيسينيست، هادشي ديال البيسينات والجرادي وسميتو. ومن بعد طاحت عليا فكره علاش اللي ما نديرش شي بروجي ديالي انا بوحدي، يعني ما نبقاش خدام عند الناس ونبقى عادي يلوحك العاده والتكرفيص ما يخلصكش مزيان وعاده سميتو. قلت اللهم ندير واحد الحاجه ديالي انا وحور فيها. ومن بعد شفت واحد الشخص، يعني واحد الانسان شفتو داير هذا البروجي هذا وعجبني واستشرت معاه وسميتو. واخا في الاول كيف كنقولوا طيح ونوض وعاود طيح ونوض، يعني ما كتنجحش ما كتعرفش، يعني من لا كونتيتي اللي خاصك ديرها في ساندويتش باش تربح فيه شي شويه ديال الفلوس وسميتو. ديك الساعه كنت كيف كنقول تنعربز، ماشي مشكل، ماشي اي واحد جا وصل، يعني اي واحد تلقاه وصل لواحد الحاجه دونك راه داز من بزاف ديال المحن وبزاف ديال التجارب الى اخره. واهم حاجه في الاخر انت كيف كتشوف يعني الحمد لله حققت نجاح كبير اللي هو يعني ما كتسماش انا كخدام عند واحد الانسان ولا كتسنى الاجره، كيف كنقولوا اللهم التجاره ولا الاجاره. هذه واحد الحاجه اللي ننصحك بها انت كشاب او انت كشابه انك تعتمد وتعتمدي عليها. الاكله ديال التونه الحره شي حاجه اللي غنيه على التعريف، وننصح بها اي شاب يعني ما خدام او لا اي شابه ما خداماش وسميتو تبغي دير بحال هذه الاكله هذه، يعني راه شي حاجه اللي زوينه بزاف، راه ما تلقاش فيها غرام ديال المشكل وما كطلبش شي حاجه اللي كثير. وبالنسبه لهاد الاكله هذه ديال التونه الحره غنيه على التعريف، حاجه وحده اللي الناس كيجيو عندي بزاف وكيذكروا واحد الاسم اللي هو غني على التعريف. قبل هذه الاكله هذه نقولوا التونه الحره كيذكروا واحد الشخص اللي هو في كازا يسمى بكزوم الله يوليه برحمه الله، السيد المكافح، لانه بدا من حانوت هي صغيور دابا تبارك الله راه اللهم بارك واخا مات ولكن راه المشروع ديالو راه باقي خدام، ولادو راه في بلاصه الوالد ديالو في بلاصه الوالد ديالهم الله يوليه برحمه الله. وراه الناس كلهم ديال كازا تقريبا راه كلشي كياكل عند كزوم، راه ما كاينش شي واحد اللي ما كياكلش عنده، ما كاينش شي واحد اللي ما كلاش هذيك الاكله. والناس دابا كيجيو عندي بزاف في كازا وسميتو، كيجيو عندي لهاد المنطقه هذه، كيجيو عندي لمراكش كياكلوا عنده، تيقول لك واش تعرف واحد الشخص اللي هو في كازا كذا وكذا، يعني تيعاودوا عليه رجل طيب وعنده داك الشيء اللهم بارك، داك الشيء نقي وزوين اللهم بارك، ما عندي ما نقول لهذاك الانسان. وبالنسبه للناس اللي كيكونوا هكا يعني تيدوروا في المود، يعني عندك كونجي ديالك او لا سميتو خارج من الحد وسميتو خرجتي كدور وجاك الجوع وبغيتي تاكل، راه ننصحك تاكل عند الشباب بحال ما هكا. داكشي اهم حاجه هي النقاء، تشوف شي حاجه نقيه ماشي تخلط وتاكل، ابسط حاجه كتكون نقاء. ثاني حاجه كيكون الثمن زوين، يعني كتاكل ساندويتش ب 3 دراهم 4 دراهم الى من 3 دراهم 4 حتى ل 10 دراهم، شي حاجه اللي زوينه بزاف. والاكلات راه معروفين وراه ماشي شي حاجه اللي يعني ماشي شي حاجه اللي ما عمرك شفتيها ولا سميتها، راه التونه الحره راه معروف. تجي تاكل عندي انا مثلا، تجي انت وصحابك تاكلوا مثلا 400 متر تاكلوا ب 12 درهم، ماشي بحال دخلتي شي ريستورا كبيره ولا شي حاجه بشحال بغيتي تاكل، راه بغيتي تاكل ثمن غالي بزاف. جي عندي تضرب جوج كوميرات سميتو راه ب 12 درهم، 4 لي ساندويتش 4 الدراري واكلين ب 12 درهم، راه ابسط حاجه، راه شي حاجه اللي زوينه بزاف. هرلا تصوف
مساء ورحمة الله خويا. الساندويتش فيه طون الزيتون ولانشون والحار. نسينا ما درناش هادي ديال السير المينا. شتها انت درنا الطون، زدنا الزيتون، داك الشيء راه مشرمل، التشرميله ضروري منها، نزيدو معاه لانشون. ثلاثة كلهم حارين؟ واحد ما حارش، الحارين بجوج. وي مرحبا. داك اللي ما حارش كنديرو فيه لاصوص. وي. لا قلبت جوج حلوين وواحد حار. كيف ما قلتوا لي. يديو معاكم ولا بتاكلهم دابا؟ مرحبا. هذا حار. بسم الله. شحال ما قلتوا لي جوج ديال الجدران ولا مات واحد ديال الجدران؟ جوج ديال الجدران. هذه ما ديرش صافي. دير واحد جوج تاع الدرهم فيهم الحار؟ واحد حار واحد لا. مرحبا. بالنسبه للساندويتش ديال الجوج دراهم راه كنديروا فيه الطون والزيتون والحار. 3 دراهم كيدار فيه الطون والزيتون ولانشون والحار. وبالنسبه ل 4 دراهم ما كيدار معاه الفرماج. بالنسبه للعدد ديال 2 دراهم. دوك 3 دراهم وي. هادو ديال 2 دراهم فيه الطون والزيتون والحار. هاد الكميره كامله 4 دراهم، نص ب2 دراهم. تاكلهم دابا؟ هذا هو اللي فيه الحار. بسم الله. هذا ما فيهش الحار. هادو ديال 3 دراهم بيدوهم معاك ولا هنا؟ هنايا. هذا فيه الحار. نزيدك واحد بلا حار. بالنسبه للكميره كنحلوها وكنحيدو لها البابه ديالها، باش الا خليتي البابه تيجي داكشي تيجي ناقص شويه في الاكل ديالو. كنديرو فيها الثوم، كطلع في الثوم اهم حاجه. دوز للمسائل الاخرى بالنسبه للزيتون واللانشون. بالنسبه للانشون راه كتحكيه شويه بشويه باش ما يدبالش، حيتاش الجو ولا كان سخون ولا سميتو كيولي يعني ضاغط، كتعطي لبنادم يقدر تمرضو. كتحكي القياس ديال الخدمه، قياس 3 كميرات 4 من جال البارح. كدير الزيتون، الزيتون راه خصو داكشي يكون مشرمل باش ملي ياكل بنادم يعني داكشي يكون المذاق يكون ناضي. بصراحه رحمة الله. كدير كدير اللانشون، اللانشون هو يعطي المذاق ديالو حتى هو زوين. من بعد كتسول الزبون واش بغى الحار. اختي الحار فيهم كلهم. مرحبا. من بعد الحار كدير واحد المريقه تكون خاصه بك انت، نفس فيها كلها ما فيهاش لانشون. مرحبا. يعني ملي الزبون ما كيبغيش واحد الحاجه كطلع ليه في الطون وفي الزيتون، ولا الا ما بغاش شي حاجه كطلع ليه في داك الشيء الاخر باش الكميره كتبان عامره. فيهم الحار؟ انا معك احسن. فيه الحار لا واحد جوج كميات هيا مرحبا. 4 الكميرات. مرحبا. من بعد ما كتسالي مع الزبون كتسد العلبات ديالك على حساب الغبره وعلى حساب العجاج.
بان الى اخره كتسد المسائل ديالك. اختي بتاكلوا من هنا ولا بديهم؟ مرحبا. ما تنساوش اللي عجبكم المحتوى وعجبكم لا فيديو يعني تابوناو معنا في لاشين يوتيوب سميه مروكو ستريت فود، يعني كيشجعونا وكيديروا معنا محتوى زوين. شكرا لهم بزاف.